الو، السلام عليكم. لا، التصويره نتاعي مبارتاجة sur Facebook comme quoi je suis l'assassin تاع نيس. حبيت نقول لكم اللي اني تو قاعد في مساكن في سوسه، فهمني، ما عندي حتى علم بالموضوع. وبربي المرة الجاية ثبتوا خير ما تظلموا العباد، خاطر من قبل، فهمني، العباد تكلم فيها ساعات pas sur Facebook. حاصل ربي يهديكم وكاو هاو déjà الواحد نتاع مونقالا نتاع مساكن، فهمني. اليوم واحنا le 15 juillet 2016، وربي يهدي وبرا.